अब आपके सामने तशरीफ लाते हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान फजीलत शेख कारिउल कुरान माशाअल्लाह फजीलत शेख अल कारी अल मुकरी जनाब कारी वैल मोहम्मद साबिर साहब को मैं दावत दूंगा कि वो कुर्सी पर तशरीफ लाएं और खूबसूरत अंदाज में तिलावत फरमाएं और राजनपुर वालों के दिलों को गरमाएं। शेख आलन वसालन राजनपुर की सरजमी पर मरहबा मरहबा। हम अब आपको खुशआमदीद कहते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بسم الله الرحمن الرحيم
سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بسم الله
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الأقصى الذي باركنا
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع وآتينا موسى الكتاب تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه जिंदाबाद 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 الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم بارك الله جزاك الله أحسن ده شيخ ما شاء الله بارك الله ما شاء الله اللهم زد فزد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والسماء وما بناها بسم الشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا صدق الله العظيم ما شاء الله بارك الله